السلام عليكم. بسم الله، بديت على النبي صليت عليه افضل الصلاة والسلام. مرحبا بكم في قناتي طياب اليوم. frites omelette بالبصل، اقتصادية سهلة مهله وبنينه. شوفي هذا الشكل تاع البطاطا عجبني، حبيت نوريه لكم. جاو هذوك الحبات لاصقين. حبيت نبدا معكم من الاول كيفاش نقي البطاطا والبصل. هذا النوع تاع البصل البيضة تجيني طيابها يتكرمل بالخف وحلو، ماشي كيما البصل الحمراء تشد طياب. انتي البصل اللي عندك ديري بيه. انا عندي حبه حمراء وحبه بيضة، ماشي لازم، برك عندي درتهم. بطاطا منقيه ومقسمه واجدة، خليت حبه غير باش نقسمها وتشوفوا كيفاش قسمت البطاطا باش نوري لكم الاشكال باش اللي يعجبك ديري منه. هذه درتها بالطول، وهذه درتها مربعات ولا carré، الشكل اللي عجبك ديري منه. هاد frites omelette تاع البصل بنينه بنينه واقتصادية وسهلة مهله. البصل كيف كيف، تحبيه carré، تحبيه هكذا بالطول ولا شرائح. درت الزيت في المقله على نار متوسطه كيما موالفين نقلو البطاطا. عندي frites omelette البطاطا بانواع بزاف تاع اليوم، درتها لكم بالبصل. قليت كلش بطاطا مع البصل وخليتهم يطيبوا على خاطرهم. هذا الزيت ما تخافيش منه، بالعكس يزيد ياخذ هذيك البنه تاع البصل ويجي بنين بنين، ونكمل به كاع طياباتي. انا بعد ما طابت صفيتها، شوفي البطاطا طيابها. لكانت المقله تاعك تلصق ديري papier cuisson، انا قديمة وما تلصقليش، نحب نطيب بها، عندي جديد ونحبها غير هي. كما يقولوا الناس بكري، حب الجديد والقديم لا تفرط فيه. انا درت كزبر خضر، تحبي ديري معدنوس، ودرت 4 حبات بيض بقرصه ملح وخلط. انتي ديري البيض على حساب البطاطا اللي درتيها. هنا ملاحظة مهمة بزاف بزاف، خلي المقله على النار قليله باش تبقى سخونة مع البطاطا، باش كي تفرغي البيض ما تلصقلكش. انا مشيت البيض والكزبر ساير داير، شوفي كيفاش شدت الطياب وهي تغلي في الاطراف. هنا باينة طابت من التحت، تحبي تخليها كيما راهي، تحبي تقلبيها وتكملي لها طياب. شوفي البصل كيفاش تكرمل، هو السر تاع ال frites omelette تاع البصل، يجي بنين بنين وهايل من البنه تاع البصل. ما تحبي تعاودي ترجعيها كيما كانت. شوفي الوجه كيفاش طابت، شاهي تعمر العين كيما يحب الخاطر، جات مدورة وحمراء وعلى لون واحد مع الريحة اللي تشاهي تاع البصل. جات هايلة اقتصادية وسهلة مهله، ان شاء الله تسييها وتعجبك. سييها من قبل مادام رانا على الابواب شهر رمضان شهر الفضيل. نقولكم كل عام نتوما بخير، تصوموا بصحة ولهنا، وتسييها تجيك سهلة مهله وتوجديها بالخف. فرحي بها وليداتك، كيما نعرفوا وليداتنا يحبوا غير ال frites و frites omelette، فرحيهم بهاد ال frites omelette تاع البصل، اقتصادية وسهلة. شوفي كيفاش جات تشاهي كيما يحب الخاطر. نقولكم بصحتكم واستناوني في فيديو جديد ان شاء الله. دائما ما تنساوش تصلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. والسلام.